هكذا بدأ غزو فلاديمير بوتين لأوكرانيا. من هذه الجبهات زحفت جيوش موسكو برفقة الانفصاليين المدعومين منها، بالتزامن مع هجمات صاروخية وقصف مدفعي وضربات منسقة من أسراب الطيران، ما أخرج كل سلاح الجو الأوكراني خارج الخدمة بحسب موسكو، التي قالت إنها سوت الدفاعات الجوية الأوكرانية بالأرض قبل بدء إنزال بري روسي تمهيداً لبدء الاحتلال. كل هذا حدث وأكثر مع سقوط قتلى وجرحى من الجانبين، منذ أعلن رئيس روسيا بوتين بدء غزو أوكرانيا مع مطالبة جنودها بإلقاء السلاح والانسحاب، من دون أن يخفل التلويح بحرب عالمية ثالثة عبر إشارتين. الأولى ضمنية بإعلان أن هدف موسكو نزع سلاح أوكرانيا وتخليصها من النازيين الجدد، أما الإشارة المباشرة الواضحة كانت بتهديد كل من قد يفكر بدخول الحرب إلى جانب أوكرانيا بتصعيد عسكري وحرب كبرى لا تبقي ولا تذر، في وقت لم تجد أمريكا بدا من إعلان ضرورة تنفيذ رد موحد ضد روسيا بمشاركة كل حلف الناتو، بينما ما زالت دول أوروبا تدرس الطرق المتاحة لإيقاف بوتين من دون استبعاد تدخل عسكري قد يجر العالم للحرب العالمية الثالثة. كييف وما حولها تحت النار. ساعات فقط مرت بعد بدء الغزو الروسي لأوكرانيا حتى أعلنت روسيا تدمير منظومة الدفاع الجوي الأوكرانية وقواعدها، وإخراج البنية التحتية لسلاح الطيران الأوكراني من الخدمة، وضرب مراكز القيادة العسكرية في عدد من المدن بالصواريخ، بعدما أعلنت موسكو استهدافها فقط البنية التحتية للجيش والدفاع الجوي والقوات الجوية بأسلحة عالية الدقة، مع مزاعم أنها لا تهاجم المدن الأوكرانية ولا تقصف المدنيين، في وقت تؤكد أوكرانيا أن القصف يطال كل شيء في البلاد، وقد أسقط مئات القتلى بين المدنيين والعسكريين على حد سواء، قبل أن تعلن كييف مقتل عشرات العسكريين الروس وإسقاط 5 طائرات روسية، الأمر الذي سارعت موسكو لنفيه، مع تأكيد أن الانفصاليين المدعومين من روسيا من أسقطوا طائرات أوكرانية. أما حلف الناتو فاكتفى بإعلان دعم كييف بهذا الوقت العصيب، مع نشر قوات إضافية في أوروبا الشرقية تحسباً لاندلاع أي حرب مع روسيا. طريق بوتين. يبدو أن وجهة بوتين الأولى بعد اقتحام جيشه حدود أوكرانيا هي خاركيف، ثاني أكبر مدن أوكرانيا بعد كييف، والتي تبعد 35 كيلومتراً عن الحدود مع روسيا، حيث يركز الروس قصفهم عليها، إضافة إلى كراماتورسك الحدودية التي تشكل عاصمة الحكومة الأوكرانية في شرقي البلاد، كما أن القوات الروسية باتت موجودة بالجنوب بعد عمليات إنزال في مدينتي أوديسا وماريوبول الساحليتين، فيما أعلن الانفصاليون الاستيلاء على بلدتين في منطقة لوغانسك في خطوة نحو هدفهم الرئيسي المتمثل باستعادة السيطرة على كامل منطقتي لوغانسك ودونيتسك، حيث تقع مناطقهم الانفصالية. أما طريق بوتين نحو أوكرانيا يبدو أنه سيطول أكثر من ذلك، إذ إن عملية الغزو التي بدأت بدخول الأراضي الأوكرانية من شبه جزيرة القرم كانت أولى خطواتها تحييد الدفاعات الجوية الأوكرانية، ما يمهد لجيش بوتين غزوا بريا من القطاعات الشرقي والجنوبي والجنوب الشرقي لأوكرانيا من جبهات دونباس والقرم والحدود البيلاروسية الأوكرانية، في وقت ستعزز القوات الروسية وجودها في دونباس والقرم على أن يتم ربط المنطقتين معا، قبل أن تمد موسكو سيطرتها حتى القوس الجنوبي بالسيطرة على مدينة أوديسا. أما احتلال كييف فيبدو أنه ليس من ضمن خطط بوتين الحالية، الذي ما زال يحاول ربما تجنب حرب عالمية ثالثة رغم أنه يدفع إليها مع كل طلقة تخرج نحو كييف.